السلام عليكم. انا جيت. السلام عليكم. رجعت لكم بالموضوع اللي ما كنتش عايزه اتكلم عنه، بس هو صراحه موضوع مستفز كالعاده. اب تجرد من الانسانيه تماما. طفله صغيره عمرها يمكن ما تعداش سنتين لسه بتحبي، بيقلعها هدومها كلها حتى البامبرز وعايز يولع فيها في الشارع. والحقيقه ان الحكايه مش اول مره، لان في صور كتير زي ما انتم شايفين للاب مقعدها على العربيه على المكان اللي هو طبعا بيكون اول ما بنفتح العربيه بتكون سخنه جدا جدا في الكبوت، وواضح انه ليه سوابق قبل كده في تعذيب البنت والتلذذ بتعذيب البنت بحجه انها مش بنته. انت ممكن سرحوهم بالمعروف، طلق مراتك وسيب لها البنت اذا كانت مش بنتك وخلاص. لكن هنقول ايه بقى؟ لازم نحط التاتش بتاعنا، لازم نحط اللمسات بتاعتنا ونستلذ بالتعذيب. انا مش فاهمه ليه ما بيكونش فيه زي هنا في بلاد اوروبا مؤسسه بترعى الزوجات اللي بيلاقوا اضطهاد زي كده، الاطفال الصغيرين اللي في الشوارع. مفيش هنا حاجات زي كده، مفيش هنا طفل مشرد في الشارع، مفيش خالص اطفال مشردين في الشوارع، مش موجوده هنا. لان في هنا مؤسسات بتحمي الاطفال دي، حتى بتحميهم من اهاليهم. لما بيكونوا الاهل قاسيين على اولادهم بالشكل ده، المؤسسات دي بتاخد الاطفال. لو شفنا حيوان في الشارع في البرد في التلج ده بيصعب علينا، بيبقى صعبان علينا قوي. تخيلوا بقى لما يكون انسان وطفل. الام كمان مشتركه في الجريمه، يعني الام شافت تعذيب بنتها قدامها، ودي مش اول مره، دي يمكن المره اللي اتصورت او اللي الناس شهدتها في الشارع. انتي شايفه ده من زمان، ساكته ليه؟ ان شاء الله تقعدي ببنتك في الشارع، وانا اللي بقولها لك اهو، انتي تقعدي تشحتي بيها في الشوارع احسن ما البنت يحصل لها اللي بيحصل لها ده وهي حتى مش عارف تدافع عن نفسها. ده احنا لما بيكونوا اطفال كبار فوق ال 15 سنه وبيطلعوا على التلفزيون بيقولوا ان احنا مضطهدين من اهالينا، بيقولوا ان احنا اهالينا بيعذبونا، بيعملوا فينا، بيصعبوا علينا. تخيلوا طفل صغير، بيبي صغير ما كملش سنتين، ما بيعرفش ينطق، يقول انا بتعذب، ما الا انه صراخ، ما الا انه صراخ وبس. هو في ايه في الدنيا؟ ايه اللي بيحصل؟ هي احنا بقينا جبارين قوي كده لدرجه اننا يعني طفل صغير بنيجي عليه، بيبي صغير ضعيف. خلاص، فين ديننا اللي بيقول لنا ان احنا لازم نرحم؟ فين مؤسسات حقوق المرأة؟ فين المنظمات اللي بتتعمل اللي بنسمع عنها بس كلام واجتماعات ومنظمات ومعرفش تبرعات وحاجات زي دي؟ اعملوا دور رعاية للستات اللي بالشكل ده المضطهدين. الدور دي بتحتويهم لما بيكونش عندهم سكن، لما اهاليهم يكونوا رافضين ان هم يرجعوا لبيت اهاليهم، لما تكون ست زي دي عندها طفلة زي دي بتتعذب وما عندهاش مكان تروح فيه، تلاقي مؤسسة تحتضنها تحتويها زي ما موجود هنا، زي ما موجود هنا بالظبط. هي خايفة تسيب جوزها لأنها مش لاقية حاجة حد يصرف عليها هي وبنتها. لازم تكون في مؤسسة بالشكل ده للستات اللي هم عايشين حياة الذل دي، هي راضية وقاعدة بالذل ده لأنها مش لاقية مكان تربي فيه بنتها. احنا ليه وصلنا للدرجة دي؟ ما احنا بنبني في حاجات وبنبني في قصور، ما نبني كام بيت كده للرعاية، ما احنا بنبني سجون. اعتبروه سجن واعملوه سجن نسا، يعني اعتبروه سجن من السجون اللي بتبنوها واعملوه سجن نسا. لا الأب وحده، لا الأم وحدها، الكيان كله، الدولة كلها غلطانة. الدولة كلها أنا بدينها. الست دي لو كانت لاقي حد يقف جنبها ما كانتش هتفضل في الذل ده وتشوف بنتها بتتعذب قدام عينها. وغيرها من ستات كتير نفس الوضع، مستنيين لما جريمة تحصل والأب ده يقتل البنت الصغيرة بعدين يقتل الأم. هو ده اللي انتم مستنيينه؟ وبعدين بقى بتظهروا بقى وتطلعوا لنا بقى بحرام وحصل ليه وما حصلش ليه. الجريمة في كل مكان، الجريمة هنا في أوروبا برضو، في ألمانيا في جرائم بتحصل ضد الستات ضد النساء، رغم ان في حرية، رغم ان في رعاية، وبتحصل الجريمة.
تخيلوا بقى في بلادنا اللي مفيش هيحصل ايه. خلصت من قضية الطفلة الصغيرة اللي كانت بتعذب في الشارع. ندخل بقى لقضية فتاة الساحل الشمالي. فتاة كانت بتدور على شغل على الانترنت، ويا جماعة ما تأمنوش لحد على الانترنت خالص، ما تدوش امان لاي حد على الانترنت نهائي. اللي بيدور على شغل بينزل يشوف شركة معتمدة، شركة موثقة، مكان معروف، مكان مشهور ويشتغل فيه. ايوه مش لاقيين شغل مش مهم، ما عندنا ما اشتغلنا حتى خالص. هو في ايه؟ هو ايه اللي بيحصل ده؟ البنت كانت بتدور على شغل على الانترنت، محامي كبير او قاضي كبير له وزنه في المكان في المجتمع قال لها انه عنده شغل، واتفقوا مع بعض ان هو ياخدها معاه الساحل الشمالي لان الفرع بتاعه هناك ومحتاج الشغل لواحده تشتغل معاه. المهم انه اقنعها انه عنده فرع في الساحل الشمالي وانه محتاج موظفه هناك علشان تدير له الفرع ده او حاجه زي كده، وطبعا مرتب مغري، شقه مش عارف ايه كلام من ده كله. المهم البنت صدقته وراحت، وبيقولوا انه اخوها كمان كان بيوصلها. يعني الاخ ده استلم البنت من اخوها، استلمها من اخوها. انتوا متخيلين؟ انا متخيله القصه، يعني انا بحكي القصه على ما سمعتها يعني، ومتخيله الموقف. استلمها من اخوها، يعني اخوها بيسلمها لجلدها. هو طبعا مش فاهم، مش عارف حاجه، مش عارف اللي هيحصل لها بعدين. و4 منهم قاضي محترم بيغتصبوا البنت. ال4 بيغتصبوا. ايه اللذة في كده؟ انت معاك ملايين وتعرض على البنت ملايين علشان تتنازل على القضيه. ما تاخد ملايينك دي وتروح تتجوز بيها عرفي، ولا خد ملايينك دي وروح اعمل بيها اللي انت عايزه في اماكن انت عارفها كويس او انتوا عارفينها كويس. بتسمح بده. ايه اللذة انك تاخد بنت محترمة من عائلة وتعمل فيها اللي انت عملته؟ ايه لذتك في كده؟ قاضي محترم وموظفين محترمين طبعا، يعني لا يوصلوا للساحل الشمالي وفيلا متأجرة في الساحل الشمالي. اكيد ناس من الناس اللي هم صفوة المجتمع، اللي لسه من يومين بنقول صفوة المجتمع. يا صفوة المجتمع، بتستقوى على الضعفاء ليه؟ بتستقوى على الناس الغلابة ليه؟ ايه اللذة في كده؟ نفسي اعرف ايه اللذة انك تاخد بنت وتعمل فيها اللي انت عملته. طبعا البنت صحيت من نومها، كان حصل اللي حصل، طلعت تستنجد. واحده ست عجوزه طبعا ساكنه في فيلا، طبعا الفيلا كلها هناك مقفوله لانه شتاء ومفيش حد قاعد في الفيلا دي. المهم انها راحت استنجدت بست عجوزه هي اللي لقيتها في الفيلا بتاعتها، وقالت لها، حكت لها اللي حصل، والست طلبت لها الاسعاف، والواقعه ثبتت تماما. واللي اجر لهم المكان ثبت الواقعه برضو انهم كانوا 4 منهم قاضي محترم كبير. انا ما اعرفش الاسماء ايه بالظبط لانه ما حدش ذكر الاسماء لحد دلوقتي. اكيد طبعا حاجه كبيره في وطبعا مش هيتحاسبوا ولا هيتعاقبوا وخلاص وانتهى الموضوع على كده. بجد يعني بجد احنا خلاص، احنا بقينا والله ما عارفه اقول بقينا افظع من الواقع اللي احنا عايشينه. بقينا افظع بكتير، وتفكيرنا بقى متخلف عقليا بجد يعني. مش عارفه يعني ايه اللذة في كده. اخيرا بلاش ندي الامان قوي، بلاش ندخل على مواقع الانترنت ونأمن للناس قوي. اسمعوا واسكتوا. خلي الناس تغني عليكم افلامها وتعمل افلامها وانتوا كأنكم ولا فاهمين حاجه، واستهبلوا في الموضوع وقفلوا سيره، اعملوا بلوك. بلاش تصدقوا حد. البنات اللي بتدور على شغل لازم تكوني رايحه مكان موثوق منه، ومحدش يقول لي هي ايه اللي وداها هناك، لانها كانت بتدور على شغل ومحتاجه للشغل فعلا يعني، وبنت من عائله محترمه. وطبعا هتقولوا لي كانت دفعت عن نفسها ازاي؟ هم 4. شيء صعب، شيء لا يعني محدش يتخيله ولا في الافلام. انا كنت سمعت مره مسلسل تركي نفس الوضع كده، البنت ال4 اغتصاب. فاطمه غول كان اسمه كده الفيلم.
4 اغتصبوها تقريبا او حاجه زي كده. وحسبي الله ونعم الوكيل في اي حد يجي على كنت ذكرت في فيديو قبل كده، قلت لكم تعالوا نفكر تفكير اهبل، وكنت بقول لكم معلش اعتبروني هبله، انا بفكر التفكير ده وقولوا عليا عبيطه او بتفكر معاكم يعني. لما سالتكم قلت لكم ليه الناس الكبيره قوي في السن وموقعها كبير قوي زي رؤساء زي وزراء بيلاقوا العلاج لكورونا بسرعه وبيتعالجوا. عايزه ايه يا نور؟ برجر ايسن يا اطلعي بره يا نور. طب انا عايزه اخلص الفيديو بتاعي، معلش يا جماعه. معلش يا جماعه. فقلت لكم اعتبروني مش قادره اكمل وربنا ما قادره اكمل. خلاص هكمل، كلهم تقريبا سابوني وطلعوا. قلت لكم تعالوا نفكر مع بعض تفكير اهبل. ليه الرؤساء زي رئيس هنري، زي رئيس امريكا اللي اتخلع ده، والله ما عايزه افتكر اسمه يخرب بيت شكله. المهم كنت قلت لكم هما ليه لما جات لهم كورونا صحيوا منها ولا حد شاف ولا حد سمع زي ما بيقولوا، مع انهم كبار في السن. وليه الكبار في السن عندنا في بلادنا بيموتوا بسرعه؟ كنت بقول لكم انه في دواء، بس الدواء ده لناس معينه، وفعلا الدواء ده ظهر والمانيا اشترت الدواء ده وهتجربه على كبار السن وان شاء الله يجيب نتيجه. والسبب في انهم ما كانوش بيجربوه لانه محتاج عنايه بعد ما ياخدوا الدواء، محتاج عنايه كبيره، وطبعا ما فيش اماكن للعنايات المركزه تكفي الناس دي كلها اللي هم المرضى كلهم. بس لكن اول ما المانيا سمعت عن الدواء طبعا اشترت حصه كبيره، نسبه كبيره. يعني معنى كلامي ان انا ما كنتش هبله لما بفكر التفكير ده. في دواء فعلا، ربنا ما خلقش الداء الا لما خلق له الدواء، ماشي؟ ومش هنضحك على بعضينا. وايا كان الفيروس ده مصطنع او جاي لنا من حاجه او متفق عليه ان هو زي ما بتقولوا عدد السكان يقل، اي حاجه كانت، الكورونا ليها دواء فعلا، والدواء ده بياخدوه ناس معينه. طبعا هو ليه خطورته، طبعا اي دواء في الدنيا ليه خطورته زي ما ليه نوافعه، يعني ليه اضراره. اضرار الدواء، اي دواء هتلاقوه عندكم هتلاقوا مكتوب عليه نوافع تاني نور. Was ist los, Nur? Soll ich 2 oder eine holen? 2 was? Hackfleisch rausholen. لا احنا مش هنعمل هاك فلاش، احنا هنعمل همبرجر جاهز موجود يعني. سايباني في حالي، مش مهم. المهم ان انا كنت بفكر صح، ده اللي انا عايزه اقوله، انه فعلا في دواء، وانه فعلا الدواء ده كان بيدوه لناس معينه اللي هم رؤساء وزراء، الناس اللي هي فوق الطبقه العليا دي. طبعا هو مجازف فيه لانه متجرب بس ليه اضرار، ممكن مش كل جسم يقبل يعني الدواء ده. وزير صحه المانيا، وزير الصحة هنا اشترى نسبة من الدواء ده، وفعلا نسبة كبيرة، وهيجربوها على الناس المرضى بكورونا، وهيشوفوا النتائج ايه، وان شاء الله يا رب خير، وان شاء الله ربنا يفك عننا الأزمة كلنا. وحشنا الناس، وحشنا اصحابنا، وحشنا الجيمات، وحشنا ان احنا نشتري من غير ماسكة، ان احنا فاهمين اللي هو الحرية، وحشتنا الحرية بس. والسلام عليكم.